ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. الله. فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. ما شاء الله. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن. جميل جميل جدا يا شيخ. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. الله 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 الله. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. ما شاء الله. بارك الله. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. تفضل يا شيخ. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. أحسنت وأجملت يا شيخ. ويسألونك عن الجبال. ما شاء الله. الله الله. ويسألونك عن الجبال. بارك الله بارك الله في عمرك وعملك وصوتك. فقل ينسفها ربي نسفا. الله. فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. أحسنت وأجملت يا شيخ. بارك الله بارك الله في عمرك. اللهم زد فزد يا شيخ. يومئذ يتبعون الداعي
الله. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. تفضل تفضل. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. سبحان الله، ما شاء الله، تبارك الله. اللهم زد فزد يا شيخ، بارك الله في عمرك وعملك وصوتك وحسنك. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. الله الله الله. وخشعت الأصوات للرحمن. سبحان الله. وخشعت الأصوات للرحمن الله. فلا تسمع إلا همسا. تبارك الله. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. الله الله. تفضل يا شيخ، بارك الله.